صباح الخير. ضغط الدم والحلقة التانية، وازاي اعرف ان عندي ضغط، تشخيص ضغط الدم، وازاي انت تعرف ان عندك ضغط او الدكتور يعرف ان عندك ضغط. لكن لو عايز تعرف عندك ضغط ولا لا، تابع معانا الحلقة. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناه طب وتنميه بشريه، اخوكم بكالوريوس طب عين شمس سنه 91، ماجستير من المانيا سنه 99. لو حضراتكم بتشرفوني لاول مره ما تنسوش الاشتراك في القناه، لو انتم مشتركين تكتبوا لي حتى تعليق او لايك ظريف يشجعنا لو انتم مهتمين بالمعلومات الطبيه. ارجع للموضوع على طول. يا ترى ايه هو طرق اعرف بيها ازاي ضغط الدم عالي؟ قبل كده لازم افكر بالحلقه الاولى اللي احنا عملناها عن ما هو ضغط الدم، وايه الضغط اللي فوق وايه الضغط اللي تحت، الضغط الانقباضي والضغط الانبساطي، وايه اسباب ضغط الدم. يا ترى اعرف ازاي ان عندي ضغط دم؟ الحقيقه ان ضغط الدم ده مرض صامت، يعني ممكن جدا تاخد سنين ضغطك عالي ويكتشف بالصدفه. وعلى فكره مش مجرد ان الدكتور اسلك مره او الصيدلي اسلك مره لا عالي، او واحد صاحبك اشترى جهاز بتجرب لقيته عالي تتخض، لا، ده لازم يتقاس اكتر من مره. وفي جهاز دلوقتي كمان في المانيا بيتحط 24 ساعه عشان نشوف الضغط بيعلى امتى ويوطى امتى اثناء اليوم، لان ضغطنا بيتغير شويه اثناء اليوم مش ثابت. فاذا ارتفاع ضغط الدم مش مجرد ان مره قسنا. امتى بقى اعرف ان عندي الضغط؟ شوفوا بقى، مفيش حد بيروح للدكتور ويقول له انا ضغط عالي. يعني ايه؟ انت بتروح له بصداع، بتروح له بدوخه، بتروح له بنزيف، بيقيس الضغط بيلاقي الضغط عالي. ولكن الدكتور دايما، كل زمايلنا بيعملوا كده، ما بياخدش باول قرايه. ده ممكن يقعدك يجيب لك كوبايه ينسون كده ويجيب لك شويه ميه، وتقعد بعد ربع ساعه يقيس لك الضغط تاني، ويخلي الممرضه بره تقيسه لك تالت، عشان نعرف ونتاكد ونبتدي نديك علاج اللي هنتكلم عليه في الحلقه الجايه اللي هي الحلقه الثالثه. للضغط لازم يكون مر على الاقل شهر الضغط مش عايز يتحسن، عشان كده نبتدي نديك ادويه. لكن طبعا ممكن نمشيك على الحميه الغذائيه والوقايه الغذائيه اللي هنتكلم عليها بالتفصيل في الحلقه الجايه. طب الضغط العالي كام يا دكتور؟ انتوا فاكرين الضغط 120 على 80؟ لا، ده الضغط الطبيعي حاليا في المنظمه العالميه لامراض القلب بتقول 115 على 75، ده الايديال. لكن لغايه 130 فوق و85 87 تحت كويس. من 90 ل 99 اللي تحت، اللي هو اللي احنا شرحناه، اللي هو الدايستوليك او الانبساطي اللي بيحصل مع انبساط القلب، تبدا الخطوره. ايه بقى الاعراض بتاعه ضغط الدم؟ اهم عرض لضغط الدم صداع مستمر في ميعاد معين في اليوم ما بيتغيرش، ويختلف طبعا عن الصداع التوتري والصداع العنقودي والصداع النصفي. صداع مستمر بالذات في مقدمة الرأس أو في مؤخرة الرأس. كمان ضيق في النفس وكرشة نفس كده لما الواحد بيجري. كمان نزيف، من ضمن أهم الأعراض اللي تخلي الدكتور يشك إن عندك ضغط، نزيف الأنف أو نزيف في البول، الجهاز الهضمي، أو إنك أنت ممكن بترجع دم، يعني أي حتة في الجسم، أو بتنزف كتير من جلدك. ده بيخلينا نفكر إن ممكن يكون إيه؟ الضغط زيادة، ضغط فيحصل إيه؟ النزيف. يبقى دي من ضمن أهم الأعراض. لو عندي مشاكل في الكلى أو الهرمونات، ممكن جدا يكون الضغط بتاعي متغير. واحد عنده التهابات في الكلى، واحد عنده حصاوي في الكلى، واحدة بتاخد حبوب الهرمونات بفترة طويلة، فترة سن اليأس، ده ممكن جدا يكون عندنا الضغط. واحد عنده مشاكل في الغدة الدرقية، دي من أهم أسباب ارتفاع ضغط الدم. أو أمراض التنفس أثناء اليوم، أو تناول بعض الأدوية زي المسكنات اللي هي زي الفولتارين والبروفين اللي هي نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري. او في وراثه، حد في العيله عنده الضغط يبقى لازم اخلي بالي، او في تقدم في السن، او انا سمين شويه، او مدخن، او بشرب كحوليات. ودي فكرنا بايه؟ بالاسباب اللي قلناها في الحلقه اللي فاتت. امتى اروح للدكتور؟ مفروض ان انا اعمل فحص روتيني كل سنتين لو انا اكتر من 18 سنه،
او لو في عامل من عوامل الخطوره. ايه عوامل الخطوره دي؟ اللي احنا قلناهم شويه: التدخين والكحول والسن والسمنه وكده، والتاريخ العائلي والطبي للعيله كلها. طيب ايه المضاعفات كمان اللي ممكن احس بيها؟ المضاعفات بقى كتيره جدا: تمدد الاوعيه الدمويه، فشل القلب او كسله، السكته الدماغيه، الفشل الكلوي، صعوبه في البصر وهالات في البصر ممكن توصل لا قدر الله للعمى. بيحصل مشاكل في الذاكره والتركيز، يقول لك انا متوه، الضغط الدم مش واصل كفايه يا جماعه للمخ. وطبعا مشاكل التركيز ممكن توصلك للزهايمر. بيحصل عجز في الحميه الجنسيه الطبيعيه اللي ربنا عاملها، برضو دي من اعراض ضغط الدم. والعلاج يختلف حسب السبب اللي عامل لك ارتفاع الضغط، لذلك علاج السبب ممكن يكون مهم جدا، احسن بكتير من ان احنا ناخد ادويه. الادويه دي الدكتور بيكتبها. طيب قياس الضغط، بنقيس الضغط، هنعمل لكم حلقه ازاي بتقيسه بالظبط، لكن بنقياس الضغط يستحسن بجهاز زئبقي، لا سيما لو عنده دكتور او صيدلي، ولكن نكررها اكتر من مره. يعني قست الصبح لقيته عالي ما تتقضش، قيس تاني بعد الظهر، ويتكتب اكتب اكتب اكتب، وروح للدكتور باسبوع مثلا قايس الضغط مره الصبح ومره بالليل. بناء عليه لو عالي خالص هيبتدي بقى يديك نمط غذائي، وزي ما قلنا ممكن بعد 3 اسابيع او شهر يبتدي يديك ادويه. الوقايه هنتكلم عليها بالتفصيل المره الجايه، ولكن هي اهم من العلاج. لازم اديكم فكره عنها، ان احنا لازم نغير نظام حياتنا: نشاط بدني، محافظه على وزن صحي، ونظام غذائي صحي، اقل سكريات وملح الطعام، ونقلل من التوتر والتدخين وشرب الخمور، ونقلل من الكافيين. دي كانت فكره عن ازاي اعرف ان عندي الضغط وما هي اعراض ضغط الدم. لان الحقيقه قصه ظريفه كده، كان ليا صديق ليا اشترى جهاز ضغط، تاني يوم ما نامش لان ضغطه عالي جدا. اكتشفنا ان الجهاز مش كويس رغم انه جايبه مستورد، ولكن لما قسنا الضغط تاني يوم لقيناه كويس. قلت له عندك اي اعراض؟ عندك دوخه؟ عندك صداع؟ عندك نزيف؟ عندك مشاكل حتى في الجهاز الهضمي؟ قال لي لا كله تمام. يبقى انت ضغطك مش عالي، ده الجهاز ادى قرايه مش مظبوطه. لكن اعراض اهم من التشخيص. اول حاجه الاعراض وبعد كده الكشف. هنعمل لكم حلقه مخصوص الحلقه الجايه عن طرق الوقايه والادويه بتاعت الضغط بالتفصيل. وهنعمل حلقه رابعه بقى مهمه جدا عن الاسئله الشائعه في موضوع ضغط الدم. مستني اسئلتكم ولايكاتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنميه بشريه.